السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ادام معانا كيس خميره يبقى عايزين نعجن. بصوا بقى يا حبايبي، كيس خميره ومعلقه سكر زي ما انتم شايفين، ومعايا كوبايه من الميه. احط نصها زي ما انتم شايفين كده، ونروح مقلبين بقى الخميره بالسكر بتاعتنا دي كويس جدا بالشكل ده زي ما انتم شايفين، ما نخليش فيها اي تكتلات بالشكل ده. اروح جايبه بقى معلقه صلصه واحطها عشان بقى ايه، نخلي اللون بتاعنا كده محمر شويه، وعشان نعمل البوريك بتاع الافران يبقى محتاجين بقى ايه، معلقه الصلصه. ونقلب الخليط بتاعنا ده. وكمان عايزين اقول لكم الوصفه بتاعتنا النهارده هنعملها بكوبايتين من الدقيق بس، يعني ممكن نقوم الصبحيه ونروح عاملينهم على طول زي ما انتم شايفين اللون. يلا بينا بقى نحط ايه، 3 معالق من الزيت الطعام بالشكل ده كده، واروح مقلباهم على بعض، وكوبايتين دقيق اهم. هقلب بقى ده كده كويس مع بعض. هروح شايله بقى المضرب، واروح ايه، لفه العجين بايديا، وهعجنه كويس. لازم اعجنها كويس. وتعالوا بقى نكمل بقى ايه، كوبايه الميه بالشكل ده كده. ما خدتش معايا كوبايه ميه، يعني خدت كوبايه الا ربع بالشكل ده كده. خلاص زي ما بقول لكم، هشيل بقى المعلقه دي واروح عجنه بقى بايديا. وبصوا بقى طلعت معايا عامله ازاي. شايفين العجينه؟ هي ملزقه حاجه بسيطه، بس بقى ايه، شوف العجينه طالعه بس معايا كده. هروح سايباها بقى ايه، تخمر. وبعد ما تخمر تعالوا بقى نشوفها مع بعض. كده بقى العجينه بتاعتي خمرت زي ما انا بقول لكم كده. بصوا طالعه عامله ازاي. اطلع منها الهواء واحطها بقى في الطبق، وابدا اقطعها كور صغيره. زي ما بقول لك كده، انا بقوم الصبح لما بحب اعجن، بقوم الصبح بدري اعمل الحاجه دي للولاد، يقوموا على ريحه الخبيز كده في البيت. بتبقى الريحه دي بيبقى، انا مني واحده بشتاق لريحه الخبيز في البيت وريحه اجدادي وهم بيقوموا الصبح يولعوا الافران والحاجات دي. بصوا بقى يا حبايبي، شويه ايه، جبنه براميلي كده كانوا عندي، هحشي بيهم اي جبنه عندك، احشي بيهم. وسهله وبسيطه، وبتتفرد بالايد زي ما انت شايفه، ولا مردانه ولا تفرديها على الدقيق. الطبق اللي كانت عليه العجينه هي اللي بفرد عليها زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بحط الجبنه واروح لفه على طول. اهم حاجه نقفلها كويس. وكده بقى يلا نشوف هنعمل ايه. بس نخلص الكميه مع بعض اهو بالشكل ده. بص الجبنه حاجه كده بسيطه، وتقفلي كل الجوانب. ويلا بينا بقى نروح جايبين الصاج بتاعنا اللي حاطين فيه ورق الزبده، ونرص بقى ايه البوريك ده. بصوا بقى يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده، هروح سايباها بقى ايه، تخمر. وبعد ما تخمر بقى بالشكل ده كده، هروح جايبه صفار بيضه وشويه لبن ودهنه الوش زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. وعندك بقى سمسم حبه البركه، رش فوق الوش. وهنحطه بقى في فرن مسبق التسخين على الرف اللي في النص. وبعد بقى ما تاخد وش من تحت كده، اروح ايه، فاتحه عليها شويه 3 4 دقايق. وكده بقى البوريك بتاعنا مش هياخد مننا اي وقت. حابه بقى تحطي على الوش سمسم، حطي حبه البركه، حطي. انا حطيت حبه البركه. وتعالوا بقى تشوفوها هيبقى عامل ازاي. عايزه اقول لكم بقى، بعد ما يطلع من الفرن كمان هنغطي وشه كده دقيقتين 3. وتعالوا شايفين عامل ازاي، لسه سخن وشايفين طري ازاي. تعالوا بقى ما نفتح واحده وتشوفوها من جوه عامله ازاي، وحشوه الجبنه بتاعتنا سايحه جواها عامله ازاي. بصوا بقى يا حبايبي، لو عجبكم البوريك ما تنسونيش بلايك ومتابعه عشان يوصل لكم كل جديد. واشوفكم على خير، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.